أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم صلى الله عليه وسلم تسليما. أعزائي أحبائي، الفيديو هذا اللي راح ندير فيديو قصير، نسلم على كافة أحبائي mes abonnés، un grand salut de ma part hors de l'Algérie اللي راهم هنا في الجزائر. ربي يخليكم ليا ان شاء الله، نحبكم نحبكم من القلب ربي. ونحن على ابواب فوتنا البكالوريا تاع ولادنا، ان شاء الله ربي ينجح ولادكم كاع كاع يا رب العالمين. حبيت الفيديو هذا واش ندير فيه اعلان الناس اللي ما يقدروا يتصلوا بيا في منطقة الربع وين خدمت العام الماضي. هناك une pompe à essence، كاين ثم une pompe à essence، l'appareil l'essence تهلا ذون الجيت نتيمقاد ذي الربع هذه، تزيدوا من تيمقاد تزيدوا 8 كيلو تلحقوا تلقاو فضاء عائلي قيتش المنتزه عائلي عفوا يحلايبها. ان شاء الله نتلاقاو ثم يوم نبدا الخدمة تاعي، parce que اني حبست في غوفي. الناس اللي خاطرهم يعيطوا لي بالتليفون خالتي جميلة وراكي خالتي جميلة، انني اتواجد في منطقة الربع. وراح على كل حال واش راح نبيع ثم؟ زيراوي على راس القائمة، ديما زيراوي. السيدة جميلة داتيني من جميلة يعني زيراوي، كي تقولوا جميلة يعني زيراوي. والمحاجب على كل حال، المحاجب المشهورة جدا جدا بالبنه تاعهم الرائعة. هاني نوجد الورق اليامات هذو ان شاء الله باش نتوكل على ربي، لان سخون الحال في غوفي. مرحبا بكم اعزائي، مرحبا يسول العباد غير يعز غيا قلتي غير الناط اللي كلاو عندي العام اللي فات. مرحبا بكم، هاو فات العام دار العام كيما يوم واحد، الله اكبر شحال العمر قصير. ان شاء الله نتلاقى بكم يوم العاشر جويليا، من العاشر فما فوق، وساعات ساعات يكون عندي هكا طريق نتغيب، ولكن مرحبا بكم مرحبا بكم. زيراوي اغيا سمام البنت تاع فريشكا، فريشكا تعرفوها في les vidéos. على كل حال المعزه البيضاء الف تحية ليها تعطيني اللبن. وكاين البن البقرة ثاني، تحية لبنتي ربي يعطيها صحتها. البن البقرة نظافة ما شاء الله، جوده عالية جدا. اللي عشاق زيراوي تفضلوا عندي. وكذلك هذيك المنطقة تمتاز، هذاك المنتزه العائلي، تحية كبيرة للعمال اصحاب المنتزه la famille بعداش، تحية كبيرة اللي بعداش اينما كانوا ولادي اعزائي اصحاب la pompe à essence، اصحاب المنتزه هذا vraiment je les adore. تحية كبيرة لولدي عبد الحكيم، تحية كبيرة ليك ولدي اذا شفت الفيديو تاعي، غالي عليا عبد الحكيم القبايلي، غالي عليا بزاف بزاف. ان شاء الله راح نديرو قعدة مليحة، نديرو سهرات ليليه مليحة ان شاء الله. مرحبا بالغاشي تاعنا، جيبوا ولادكم يتفسحوا، منتزه بسيطة كالعاب صغيرة خفيفة ماهيش تاع danger، منطقة يعني تريح الخاطر صح صح، ونقتسموا مع بعضنا صحن زيراوي شوية محاجب. وكذلك حتى هما ما شاء الله عليهم عمال هذا المنتزه عندهم اكلات عصرية، شواوات بسم الله ما شاء الله، بيتزات الله يبارك، مشروبات باردة. مرحبا بكم عندنا. على كل حال نتلاقاكم في ساعة مبروكه ان شاء الله. ويسمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي الناس اللي راهم بعاد عليا، les gens qui sont hors de l'Algérie, je m'excuse. Et les gens qui sont ici en Algérie, ils sont loin de moi. الناس اللي بعاد عليا بزاف بزاف وتفرجوا الفيديو، سمحوا لي احبائي، سمحوا لي اعزائي، بالك يكتب رب العالمين وتتلاقاو سيده جميلة وتاكلوا هذه اللقمة المشهورة تاع الشاويه. زيراوي هذا يا اخي قلت لكم c'est le premier plat تاع الشاويه في les fêtes نتاعنا في الاعراس، وكله خفيفة نتاع les quatre saisons نتاع الفصول الاربعة. اللي كلا زيراوي خلاص ما يحبش يزيد حاجة واحدة اخرى. تحياتي لكم، الف تحية، مرحبا بكم الكل ان شاء الله، عشاقي اعزائي نحبكم، je vous adore tous.